سلام mes sœurettes، كي راكم؟ J'espère تكونوا بخير. انا ça va الحمد لله يا ربي. اليوم جيت ن partager معكم une petite soirée انا وليداتي devant la télé مع عشانا، ان شاء الله يعجبكم ويكون خفيف على قلوبكم. نعطيكم هاد l'idée: gratin de pommes de terre، boulettes de viande hachée و brocoli à la vapeur. بديت بسم الله بال gratin dauphinois في le Thermomix. Alors je suis les étapes تاع ال Thermomix petit à petit. ي demander لي نشعل le four à 210 degrés، شعلته. Après la suite نتبعو غير les étapes، à chaque fois je fais suivant، هو يعطيني l'étape à suivre. قال لي ديري une gousse d'ail à l'intérieur pour la faire hacher. شوفوا كي تنطحن و vraiment تجي فيه بنه شابه بهذيك la gousse d'ail. من بعد اللي طحنتها، il me demande لي 1 كيلو 200 تاع pommes de terre، ويرفد غاية قد un grand plat هاد la quantité، غير انا بغيت درتهم individuelles. Alors درت هادوك les pommes de terre، يعطيك la mesure باش ديريهم rondelettes. نقيتهم وغسلتهم وقطعتهم en fines rondelettes ودرتهم باش يطيبوا. Par contre ماشي في الحليب، و vraiment super bon goût بهاد la crème liquide. Il demande la crème liquide 30% de matière grasse، نشريها من Norma اللي نطيب بها les sucrés ولا les salés. Alors entre 400 et 500 غرام هي 50 سنتيلتر. انا درت القرعة كاملة فيها 50 centilitres pour la mesure تاع 1 كيلو 200 de pommes de terre. ومن بعد ي demander لي ندير les assaisonnements، sel et poivre ou un petit peu de noix de muscade. Alors j'ai mis tout ça كيما la purée de pommes de terre، الملح والحرور ولا noix de muscade، هذيك شريتها déjà مطحونه، ما طحنتهاش انايا. ومن بعد يدير لك 20 minutes de cuisson à 100 degrés ou la température, la vitesse plutôt en cuillère، و sans oublier de faire le sens inverse à la cuillère باش justement هادوك les rondelles de pommes de terre ما ينطحنوش وتجينا une purée. شوفوا من بعد les 20 minutes de cuisson تاع البطاطا تاعي في la crème، هذيك la crème ما تنشفش. وهاد la recette تنجموا ديروها في la casserole ولا في ال marmite وتخلوها طيب à feu doux، ومن بعد تقلعوها من la casserole تاعكم وديروها في les ramequins individuels ولا في un grand plateau اللي يروح لل four. انا هاد les ramequins شريتهم من عند نوز، ما نقول لكم 50 ولا 60 centimes، vraiment ils étaient pas chers. طحت فيهم un jour، يبيعوا فيهم في نوز. Alors نديرهم dedans ومن بعد ندير عليهم le fromage. وكيما قلت لكم le four تاعي كان يحمى à 210 degrés، شعلت عليه غير من الفوق parce que la pomme de terre راها طايبه، غير باش ال fromage يذوب وت gratiner مليح من الفوق. انا نبغي هاد le fromage، نشريه من عند Lidl، 3 fromages، فيه موتزاريلا، فيه 3 fromages. ومن بعد اللي ندير le fromage نبغي ندير شوية تاع la chapelure باش يجيني هذيك la croûte من الفوق croustillante. Sauf pour moi، انا je suis anti fromage، ما ناكلش كاع ال fromage عادك، vraiment même les matières الحليبي tout ça j'ai du mal. بصح هكا le gratin il est vraiment passé غير بهذيك la chapelure croustillante من الفوق. كيما راكم تشوفوا هذا le plat تاعي sans fromage جا على ما يشهي هذاك le gratin. On passe à la viande hachée pour accompagner le gratin تاعنا. هاد la viande hachée by ma maman، نموت عليها، تجي شابه بزاف. هي ماما toujours ديرة كيما هكا، كي دير لنا الغراتان دير هاد les boulettes de viande hachée. Alors كي ندير انا تاني الغراتان نبغي ن accompagner ه بال les boulettes de viande hachée. درت طحنت حبه بصل في الكفتة وحبه بصل في la gamelle باش نقليها في القدرة ولا في الكيكوطه ولا كيما بغيتو، وندير عليهم مغرف تاع الزيت، خليتهم يتقلاو. نزيد عليهم une tomate مرحيه، une petite cuillère تاع concentré tomate، عود قرفه، الملح والحرور وشوية زعفران وشوية حار الا تبغوا شوية حار. ومن بعد نزيد عليها زوج كيسان تاع ماء غير باش نغطي الكفتة باش تطيب لي. وفي الكفتة درت les mêmes épices، شوية قرفه، شوية ملح وشوية حرور، مع هذيك الحبة تاع البصل المطحونه والمغرف تاع الزيت باش تجيني طرية. ونلايمهم كاع كيما هكا ونديرهم يطيبوا في هذيك la sauce تاعي، تجي فيها واحد البنه ما شاء الله حتى طيب الكفتة وتعقد لي هذيك المرقه عاد باش نطفي عليها. انا درتها طيب في le Cookeo parce que vraiment c'est un gain de temps تاني، بلا ما ن utiliser الغاز بلا والو. دروك نفوت للبروكولي. من بعد اللي قطعته وغسلته، دروك ندير له شوية ملح وشوية حرور ونديره فوق le Thermomix باش يطيب لي à la vapeur. كيما راكم تشوفوا قلعت هذاك le bouchon، le gobelet doseur، justement باش هذاك الماء يكون غالي يخرج la vapeur. درتها 20 minutes. Varoma à une vitesse باش هكا يطيب لي le brocoli تاعي بالخف، وهكا كاع les légumes نديرهم يطيبوا en vapeur كيما هاك. خليته يطيب في la vapeur. Pour l'assaisonner à la fin درت شوية زيت وشوية دهن، حبه بصل وزوج سناني ثوم وخليتهم يتقلاو. درت لهم شوية ملح وشوية حرور وخليتهم يتقلاو لي مليح. من بعد لي طابوا لي ونزيد لهم شوية معدنوس. الكغاتان تاعي راه في ال four كان يطيب، وهنايا هاد le moment الكفتة وجدت لي و la sauce عقادت لي، والبروكولي تاعي الثاني راه واجد طاب غاية à la vapeur. Franchement بلا ما يطيب في الماء ويروحوا كاع المنافع ولا les vitamines تاع le légume، هكا à la vapeur c'est encore mieux. دروك نرده فوق هذاك البصل والثوم باش يدي هذيك البنه تاع البصل والمعدنوس، وما نخلطهش بزاف باش ما يتخسرليش وتقعد الحبة هكاك كاملة. وهيا العشايه وجد. ندير لهم في les assiettes. بغيت ندير هذيك la sauce باش ما تتخلطليش مع البروكولي، درتها في des petits ramequins، وهذاك le ramequin تاع le gratin bien doré، ودرت لهم une cuillère chacun de brocoli. والحمد لله وليداتي يبغوا ياكلوا les légumes، شان طيب في الحق ياكلوا، ils sont pas difficiles. الا درت مراقي ياكلوا، ولا درت القلي تاني كي ياكلوا. وهي la table تي تاع عشايا انا وليداتي وراجلي، ان شاء الله juste تعجبكم. شوفوا هادو les porte-serviettes راهم حطوهم في اكسيون، عندها هاد la semaine، عندها une semaine. في الحق j'ai déjà partagé هاد l'info مع البنات sur Instagram ولا sur Snapchat، n'hésitez pas à me suivre، نخليهم لكم en barre d'infos pour tous les jours. نحط لكم des petites vidéos ولا des petits des fois des petites promos كي يكونوا à droite ولا à gauche. Voilà عشايا، شوفوا ال gratin bien doré، هذيك la sauce bien عاقده فيها بنه القرفه ومجمره، vraiment vraiment تشهي، شهيتكم في الجنة. ودرت لهم هذاك الخبز اللي عاودته لكم، اللي درته لكم la dernière fois، عاودته لهم parce que يبغوه، عمروه كاع ب les boulettes de viande hachée وكلاوه مع la sauce، vraiment يجي يشهي. N'hésitez pas à le tester، نحط لكم la recette تاعه تاع le pain soufflé en barre d'infos ان شاء الله. Voilà عشايا، وشوفوا الكراتان كي يتقطع vraiment bien croustillant، هذيك la croûte اللي من الفوق على جال هذاك la chapelure اللي حطيتها لها من الفوق، ويجي من الداخل عاقد وشباب و vraiment بنه رائعة خير من الحليب. Je vous le conseille هكا ب la crème liquide، ان شاء الله juste يعجبكم. ولادي مساكين جاهم حامي حتى قلبتها لهم في الطبسي باش نجموا ياكلوا، parce que كان يزلق من طيبته من حطيته كما تقول لي جداتي في كلامها من القدرة الكرش احمد. Voilà ال brocoli تاني كي جا طايب vraiment super super tendre في هذاك le Thermomix à la vapeur. N'hésitez pas à tester كيما هكا، يجي vraiment شباب. و même نجمو كيما هاك ونديرو له une sauce béchamel من الفوق ونديروه gratiner في ال four. من بعد لي كملنا عشانا وخملت مع عيني وكوزينتي، قال لك on va faire une soirée cinéma devant The Voice، ديري لنا لاتاي وديري لنا le pop-corn. اي قال لك حنا نديرو البوب كورن وحدنا. خرجت لهم l'appareil pop-corn خليتهم هما يديروه، انا وجدت لاتاي، خملت ma vaisselle. وهاد شوفوا هاد les chocolats الشيرات حطوهم في نوز، عندي واحد 2 jours ولا 3 jours من اللي شريتهم، راهم دايرينهم 89 سنتيم، هاد la boîte 89 centimes. Franchement ils sont super bons، chocolat au lait à l'extérieur و cœur fondant au caramel. شريت زوج تاع les boîtes، je me suis dit on va tester، franchement ils sont trop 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 bons. حطيتهم لهم للسهره pour passer هكا une petite soirée مع دروك، راكو عارفين les vacances، ماما on s'ennuie، ماما qu'est-ce qu'on fait، كل واحد شد كوفيرطته، كل واحد شد بلاصته وقعدوا devant la télé هكا passer un bon moment en soirée بحاجة simple، بشوية تاع لاتاي شوية بوب كورن ورانا نتفرجوا. Alors madame ليسيا قالت لك انا je veux ال chocolat، ليانيس les bonbons، ومع هاد الكويس تاع لاتاي حامي مشحر. On arrive à la fin de la vidéo، ان شاء الله تكون عجبتكم. نتلاقاو في فيديو واحد اخر في امان الله. Mes sœurs d'amour، je vous fais plein de gros bisous، ونتلاقاو في ساعة خير في امان الله.